التعاقدات الرسمية في الدوري المغربي إلى غاية اليوم 6 من يوليو. أعلنت العصبة عن تقليص مدة الميركاتو الصيفي إلى 45 يوم فقط من 1 يوليو إلى غاية 15 غشت، على أن تكون قرعة البطولة في 18 يوليوز. نال المغرب الفاسي حصة الأسد من التعاقدات، بدأها بالتعاقد مع المدرب بابلو فرانكو لموسم واحد، بالتوقيع لبنجامين تانيمو إلى صيف 2028، والتجديد لأشرف هرماش لموسمين، ومروان أوهرو ل3 مواسم، والتعاقد مع أسامة نور الدين ل3 مواسم، والتجديد لسعد آيت الخرصة لموسمين، والتعاقد مع يوسف الدالوزي إلى غاية 2028، وأسامة الرحماني ل4 مواسم. تعاقد نادي الفتح الرياضي مع الحارس أيوب الكرد لموسمين، واللاعب محمد البداوي لموسمين، وياسين أمحيح لموسمين، وسليمان المراني ل3 مواسم. تعاقد الكوكب المراكشي مع كل من المهاجم الأردني باكر وليد لموسمين، والتجديد لحمزة فونتي، والتعاقد مع أسامة محروس لموسمين، والتعاقد مع أسامة الحفاري لموسمين، والتجديد لحمزة فاسوخ والعبدي محمد ومحمد زيناف ل3 مواسم. تعاقدات النادي المكناسي: عماد خنوس لموسمين، كمال فرع لموسمين، أنس النوادر لموسمين، وآمين الدغوغي لموسمين، والحارس أيمن محيد لموسمين. تعاقدات اتحاد توارقة: تعاقد النادي مع اللاعب ياسين بامو لموسمين، واللاعب نصر الدين مستغفر ل3 مواسم، واللاعب زين الدين بريغت ل3 مواسم. تعاقدات نادي الجيش الملكي: أنس المهراوي لغاية 2028، حمزة خابة لموسمين، توفيق راسقو إلى غاية 2029، جمال الشماخ إلى غاية 2028، سليمان البشقالي إلى غاية 2028، ويونس عبد الحميد لموسم واحد، وأشرف الحباس ل3 مواسم، والتعاقد مع رضا التقناوتي بنسبة 70%. تعاقدات نادي الرجاء: قام النادي بالحفاظ على الركائز والذي يعتبر تعاقدات حسمت، والتجديد لكل من أدم النفاتي لسنة، وخفيفي لموسمين، وصابر بوغرين لموسم إضافي، وبلكسود لموسمين، والتعاقد مع موزيس أوركوما لموسمين، وبدر بانون لموسمين. تعاقدات نادي الوداد: اللاعبين الذي حافظ عليهم الوداد بعد ميركاتو كأس العالم للأندية: المدافع بارت إلى صيف 2026، والمدافع فيريرا لموسمين، ونور الدين أمرابط لموسم واحد، والتعاقد مع حمزة الهنوري ل3 مواسم. بينما عزيز كي لم يحدد مصير عقده بعد، وهو إعارة بأحقية الشراء. تخلت إدارة الوداد عن فكرة شراء عقد مايلولا رغم وجود بند أحقية الشراء، وتفاوض الوداد لشراء عقد لورش. لم يقم اتحاد طنجة بأي تعاقدات، لكن النادي جدد لعدة لاعبين أبرزهم محسن متولي لسنة، وأحمد شنتوف وهيثم البهجة، وفوزي عبد المطلب وجواد الغبرة، وأنس المراب. تعاقد حسنية أكادير مع المدرب أمير عبدو لموسمين. الانتقالات التي تمت من البطولة: نسيم الشاذلي للعين مقابل مليار سنتيم، انتقال أيمن مريد إلى باتيكا الروسي مقابل مليار سنتيم، أحمد موهوب إلى أفسي كوبنهاغن الدنماركي من الفتح الرباطي، انتقال لاعب كمارا من نهضة الزمامرة إلى نادي بنياس الإماراتي مقابل 300 مليون سنتيم.